جمالك هو سبب ما فعلت، جمالك الذي يأتيني في منامي ويدفعني لقتل الناس من أجل أن أحظى بساعة هانئة بين أحضانك. أعلم إذن أنه لو دار بذهني ذلك لانتزعت جمالي من وجهي بأظافري. لا، لا أحتمل أن تفعلي هذا أمامي، فجمالك هو ليلي ونهاري. فلتبدد الظلمة نهارك والموت حياتك. لا تلعني نفسك أيتها الجميلة الفاتنة، ولا تفكري في الانتقام ممن يحبك. من الطبيعي هولاكو أن أنتقم ممن قتل زوجي. من أجهز على زوجك فعل هذا ليساعدك على نيل زوج أفضل. لا يوجد بين الأحياء من هو أفضل منه. بل هو موجود ولا زال حيا ذلك الذي يحبك أكثر منه. وأين هو؟ هنا أمامك. ليتها كانت سما ناقرا. لا ينفث السم من منبع جميل كهذا. اغرب عن وجهي هولاكو، إنك تؤذي عيني. عيناك سحرتا عيني. وددت لو كانتا عيني أفعوان ترضياك قتيلا. ليتهما تفعلان لأموت على الفور. عيونك تقتلني ببطء قتلي. يا ملاكي الطاهر، إذا كان قلبك المفعم بالانتقام لن يغفر لي قتلي لزوجك كيوك، فها أنا ذا أقدم إليك سيفي لتغمديه في صدري المخلص وتزهقي روحي التي تعبدك. خذي السيف واقتليني أو خذيني. أيها المخادع، بالرغم من أنني أتمنى قتلك لن أكون. مريني أن أقتل نفسي فأفعل. سبق أن أعربت لك عن ذلك. كان ذلك في ثورة غضبك. قوليها الآن وبهذه اليد القوية التي صرعت فيها كيوك من أجل حبك. سأصرع نفسي وستكونين السبب في مصرع الحبيبين كيوك وهولاكو. وددت لو أعرف ما في قلبك. ما هو مجسد على لساني. أخشى أن يكون كلاهما زائفا. هل أفهم من هذا أننا تصالحنا؟ سأفكر وأعلمك. هل أعيش على أمل؟ كل الرجال يعيشون على الأمل. كل النساء أيضاً.